هذه كانت عندنا ب 130 درهم اليوم. ديما امرغوب. هذه واحد الباندا بالنسبة الناس اللي عندهم مشكل في الركبه، الناس اللي عندهم هاد les ligaments اللي في الجناب كيضروهم او لا عندهم شي مشكل في الركبه. هذه ملي كتدخلها وعاد عندها هاد السمطه بحال ما هكذا باش كتزيرها على حسب الزير اللي بغيتي. والطريقة ديال الاستعمال هي هذه، قرب اخويا. الطريقة ديال الاستعمال هي هذه، وعندنا فيها les tailles، عندنا فيها les tailles اللي بغيتي. هذه كانت عندنا ب 130 درهم، اليوم داير لها سيبوس في المحل ديال تيكيوين وديال الهدى في نفس الوقت. تحياتي للعائلة اللي كيجيو كيتقداو لا في المحل ديال تيكيوين لا ديال الهدى. برافو عليكم، بصحتكم وراحتكم، راه كتجيو كتستافدوا. هذه الثمن اللي هو زوين بزاف، مده كما قلنا سيمانه حتى الحد الجاي ان شاء الله. كانت 130، اليوم 100 درهم. تبارك الله وصل عندي، جاو الناس يستافدوا منها حيت مطلوبه بزاف وواعره، وتبارك الله عليكم، ما عندي ما نقول. ديما امرغوب.